الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. فإن رحلة الإسراء والمعراج لم يأتي بها إلا رسول الله صلى الله عليه وسلم. وتكلمنا وقلنا أن الذي صاحب النبي صلى الله عليه وسلم في هذه الرحلة جبريل عليه السلام، بعد أن أتى له بالبراق الذي ركب من البيت الحرام إلى بيت المقدس. لكن قبل أن يصعد النبي صلى الله عليه وسلم إلى السماوات ما الذي حدث؟ طبعا النبي عليه الصلاة والسلام هيصعد السماوات السبع، فلا بد وأن يهيأ لهذه الرحلة. شق صدره صلى الله عليه وسلم. شق صدره يعني إيه؟ شق الصدر بتاع النبي دي كانت المرة الأخيرة، لأن النبي شق صدره قبل كده 3 مرات. زي ما قلنا قبل كده، أول مرة هو عنده 2 سنين عند السيدة حليمة مرضعته. المرة الثانية لما كان مع عمه وهو عنده 10 سنين. المرة الثالثة وهو كان في غار حراء. المرة الرابعة دي بقى اللي هو في رحلة الإسراء والمعراج. قال النبي عليه الصلاة والسلام: أتي لي بطست من ذهب. جابوا له طست، الملكين طست من ايه؟ من ذهب. أهل العلم قالوا: طب اشمعنى الذهب اللي ذكروا النبي عليه الصلاة والسلام؟ قالوا لأن الذهب ده أثقل الجواهر، والحاجة الثانية أن الذهب لا يصدأ، ما بيصداش أبدا الذهب. ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام لما جابوا له الطست من ذهب ده وضعوا فيه قلب النبي عليه الصلاة والسلام، وغسل بماء زمزم. يعني قلب النبي لما طلع واتحط في الطست ده، ايه اللي حصل؟ غسلوا قلب النبي بمية زمزم. قال لك: طب اشمعنى مية زمزم؟ قال لك: لأن أصل مية زمزم دي من الجنة، اللي هي المية اللي احنا بنشوفها الآن، أصلها من الجنة، ودي أطهر مية على وجه الأرض. غسل بها أطهر قلب النبي عليه الصلاة والسلام. طيب، وبعد كده قال لك: خد بالك، ده كمان جاء آنية مملوءة إيمانا وحكمة. ليه؟ فوضعوها في قلب النبي عليه الصلاة والسلام. يبقى قلب النبي اتملأ ايه؟ إيمانا وحكمة، لأنه هيصعد فين؟ السماوات العلى صلى الله عليه وسلم. ثم عرج بالنبي عليه الصلاة والسلام. عرج منين؟ من فوق الصخرة لفين؟ لباب السماء الدنيا. قال لك: خد بالك ان باب السماء الدنيا ده لما النبي عليه الصلاة والسلام وعلى سيدنا جبريل يستأذن، فسيدنا جبريل بيستفتح. قيل: من؟ قال: جبريل. ومن معك؟ قال: محمد. قال: وأوحي إليه؟ قال: نعم. قال: فنعم المجيء جاء. هي الملائكة دي بتسأل ليه؟ هي أبواب السماء زي أبواب الدنيا؟ ده أبواب السماء دي شفافة، يعني هو شايف مين اللي قدامه. الله، أمال بيسأل ليه؟ لإعلام الملائكة بقدر النبي عليه الصلاة والسلام، إن ربنا سبحانه وتعالى هو اللي أرسله. فعشان كده بقول: هو ربنا بعت له؟ قال له: خلاص، ده الميعاد بتاعه. ولذلك يقول لك إن الباب بتاع السماء الدنيا ده اسمه باب الحفظة، والملك اللي هو بيرأس هذا الباب اسمه إسماعيل، وتحت يده 12,000 ملك. 12,000 ملك بس على باب السماء الايه؟ الدنيا. خد بالك، زي ما بيقول سيدنا عبد الله بن عباس، بيقول لك ان كل سماء اكبر من التي قبلها. يعني ان كان السماء الدنيا مليار، يبقى السماء الثانيه كام؟ 2 مليار. ده مثال، يبقى 2 مليار. طب الملائكه دي النبي عليه الصلاه والسلام لما اتكلم عنها قال: أطت السماء وحق لها أن تأط. من التقل اللي عليها تسمع تزييق. ملائكة تقيلة. شوف يقول لك ايه: ما من موضع 4 أصابع إلا وملك قائم أو راكع أو ساجد لله. ده خلق لا يعلمه إلا الله. خلق الملائكة دول. انت ايه في خلق الملائكة؟ ده البيت المعمور
النبي لما اتكلم عنه قال بيخش كل يوم 70,000 ملك ثم لا يعودون إلى يوم القيامة. 70,000 ملك كل يوم ما يجيش عليهم الدور تاني. يبقى عدد الملائكة دي قد ايه؟ وبعدين قال العلم يقول لك لا ده مش ملائكة السماوات، قال لك امال ايه؟ قال لك دي ملائكة السماء السابعة بس. دول بتوع السماء السبعة، امال بقية السماوات يبقوا قد ايه؟ ولذلك الحافظ ابن كثير يقول لك لا أعلم خلقا أكثر عددا من الملائكة. الملائكة دي حاجة محدش يتصورها خالص ولا دي عقلنا يدركها. ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام لما استفتح السماء الدنيا لقى مين مستنيه. هذا ما نقول في اللقاء القادم إن شاء الله، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.